السلام مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ عواشر مباركة مرة اخرى. كي دايرين مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ فيديو جديد ونهار جديد. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوه يا ربي. هذا الفيديو هذا كان ديال النهار الثاني من العيد. كما تتشوفوا كنا خرجنا مشينا لكارفور، تقدينا شي حاجة كانت خاصانا للدار ومشينا جبناها. كما تتشوفوا هنا درت لكم جولة هكا في كارفور في المواد اللي كاينين دايرين فيهم تخفيضات. الصراحة كلشي موجود داير تخفيضات في الحويجات، في المواعن، في بزاف ديال ال produit ات حتى هما فيهم ال solde هكا. وقلت علاش لا ما نشاركش مع المتتبعين ديالي الخريجه اللي خرجت. خرجنا غير خريجة خفيفة هكا، تقدينا شي حوايج كانوا خاصيننا. ايوا هادشي اللي كاين البنات. تنتمنى الفيديوهات ديالي يكونوا تعجبوكم، وإلا وصلتي اختي حتى لهنا ما تنسينيش بواحد ال like واحد ال commentaire، الله يجازيكم بخير. البنات بالنسبة للقناة ديالي تلقى نسبه قليله ديال les likes. كاينين الناس تيتفرجوا ولكن les likes ما تيديروهمش. تنتمنى انكم تدعموني وتشجعوني وما تبخلوش عليا بال partage ديالكم وبال like، الله يجازيكم بخير. القناة ديالي مازال صغيرة وتنتمنى انكم تعاونوني حيت انا محتاجه ليها بزاف. وهذا الشيء اللي كاين، تنبغي نشارك معكم اي حاجة تنديرها ودعموني. وراه القناة ديالي باقا صغيرة ما تفعلاتش ليا. هادشي اللي كاين البنات، وغنشارك معكم اي حاجة ان شاء الله. ومازال فيديوهات جايين ومازال بزاف ديال الحوايج زوينة غنشاركها معكم ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كاين، هانتوما مع الفيديو حتى تكملوا ان شاء الله. وما تنساونيش بال like ديالكم كما قلت لكم. هنايا كما تتشوفوا دزنا لهاد البلايص ديال الحوايج، دايرين فيهم ال solde، كانوا دايرينهم على حساب العيد وبقاو هكا فيهم solde زوين. وهنا حتى المعينات حتى هما فيهم ال solde. هنا كما قلت لكم البنات دايرين ال solde في المواعن، في الحوايج. بالنسبة لهاد الطبيصلات البنات زوينين، service زوين، فيه الصغار وفيه الكبار. وهنا هاد les bonbonnières ولا كل واحد شنو تيقول لهم. هادشي اللي كاين البنات. وهنا الكاسرونات حتى هما فيهم ال solde والمقالي ديال الطيفار، وهاد الكاسرونات حتى هما زوينين. انتم كما تتشوفوا هادو المقيلات ديال القلي بالشبيكات ديالهم دايرين 99 درهم. هادو les jouets ديال الاطفال حتى هما كاينين. حنا البنات راه صايمين شوال صافي، نهار الثاني بدينا تنصومو، الله يتقبل منا ومنكم. هادشي اللي كاين، وراه مازال غنمشيو باش نشارك معكم الفطور ديالنا ان شاء الله. حنا باقي عندنا الاجواء ديال رمضان صافي، فطرنا غير نهار العيد وبدينا ان شاء الله غنصومو 6 ايام ديالنا ديال شوال. وانتم مع الفيديو حتى الاخير البنات. صافي هنا البنات جينا لقينا اختي تطيب المخمار او البطبوط، كل واحد شنو تيقول ليه، وبدات تتوجد لينا في الفطور. وصافي دخلنا هكا كاملين، كل واحد دار حاجة حطينا الفطير ديالنا. باقيين عندنا الاجواء رمضان كما قلت لكم البنات، وتنتمنى انكم تقبلوا علينا. ها انتم البنات شوفوا المخمار، تنبقاو نقلبوه كل دقيقة، نقلبوه باش هكا يتنفخ ويجي مهوي من الداخل ما يجيش معجن. هادشي اللي كاين، وهذا هو الفطور ديالنا. تنتمنى انكم تقبلوا علينا. كنا صايمين تقريبا ما عدا خويا اللي كان ما صايمش. هانتوما كما تتشوفوا درنا بيضات، درنا تكسوكه، درنا زعلوك صافي، درنا هكا شوية ديال الدجاج في الفران، وعمرنا بريريد ديال اتاي، الله يجعل البركة. وهنا جيت نشارك معكم المشتريات ديالي ديال كارفور. كما تتشوفوا هنا كنا خدينا lingettes، خدينا جوج على حساب اكرم تيحتاجوا بزاف. وهذا كنا خدينا الصوصيط حتى هو. وهنا هاد المعجنات هادو ما عرفتش شنو سميتهم حقيقة. المهم انا اي حاجة تناخذها او تنشريها تنشاركها معاكم، ما تنخبي عليكم حتى شي حاجة. كان وصلني واحد التعليق من واحد السيدة جزائرية، قالت لي الناس ما تيوريوش صوالحهم. ولاني انا بغيت نجاوبك اختي ونقول لك انا راه ما تنخبي حتى شي حاجة على المشاهدين ديالي. هذا هو المحتوى ديالي، انا اي حاجة درتها تنشاركها مع المتتبعين ديالي، والناس ديالي راه تيعجبهم هادشي اللي تندير، تيخليو لي كومونتيرات زوينين، ما عدا ال commentaire ديالك اختي اللي جاني فيه ما نشاركش صوالحي مع الناس، هذاك تيبقى الامر ديالي انا. ومهم هذاك تيبقى تنتي الراي ديالك، وشكرا لك على التعليق ديالك، واخا ما عنده حتى شي علاقة ما همنيش زعما، ما قاسني حتى شي حاجة. وهادشي اللي كاين. هذا هنا كما تتشوفوا وريتكم هذيك ال déodorant، خدينا مايونيز، خدينا la sauce algérienne، خدينا كيتشوب، خدينا الحليب، خدينا هاد الزبدة ديال المارغرين. صافي البنات. ولا الشمادة.